صباح الخير عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم دابا راه يلاه 9 ديال الصباح، انا غادي نمشي نزيد شي سلعه. انتم غادي تشوفوا الاخوان، غادي نزيد غير شي حاجة اللي هي قليله، تقريبا واحد 300 درهم، وغادي تشوفوا شحال ديال السلعة غادي نجيب فيها. المهم الانسان خصو غير يعرف كيفاش غادي يتقدى، راه غير 300 درهم. انتم كيف ما قلت لكم غادي تشوفوا شحال غادي نزيد ديال السلعة. داكشي غادي يكون منوع، وفي نفس الوقت غادي تختار شحال من حاجة زوينة غادي تجيبها. المهم كيف ما قلت لكم خليكم مع الفيديو، غادي تشوفوا داكشي اللي غادي نجيب ان شاء الله، وغادي نمشي للدار وغادي نوريكم شحال زدت، وغادي نوريكم داكشي اللي مازال عندي. كيف ما قلت لكم غادي نفرج عاوتاني حتى الجامع، وغادي تشوفوا التفريشه كيفاش دايرة، وغادي تشوفوا حتى ديك السلعة اللي قلت لكم ما كتمشاش اللي راه مازال عندي تمايا. غادي نوريكم شنو باقي عندي، وغادي نوريكم الطريقة كيفاش تبقاو تخدموا، وكيفاش غادي تبقاو تنقلوا من بلاصة لبلاصه. بقاش بزاف ديال الناس كيسولوني على كيفاش كنحطوا غير في بلاصة وحده وما كيكونش البيع. المهم انا غادي نوريكم كيف ما قلت لكم كيفاش غادي تبقاو تبيعوا، وكيفاش غادي تبقاو تمشيو من بلاصة لبلاصه، ما تبقاوش غير في بلاصة وحده. هادشي كامل المهم ان شاء الله راه كاين في هذا الفيديو هذا. المهم ما تنساوناش الاخوان ب j'aime وتبارطاجيو الفيديو وتشاركوا في القناة. المهم خليكم مع الفيديو، كنتمنى الاعجاب ديالكم. تلاقاو في الدار تشوفوا السلعة كيفاش دايرة. وقال الاخوان غير سمحوا لي على حساب الفيديو ديال البارح، راه كنت لحتو باش غادي يتحط، ولكن كانت ديك 11 ديال الليل هكاك ولا 12. المهم كانت عندي connexion في التليفون، حطيته غير بال connexion ديال التليفون، ما عنديش الويفي، حيت كنت تعطلت ما مشيتش للقهوة باش انني نتكونيكطا باش نحط لكم فيديو. المهم كانت عندي connexion في التليفون، قلت راه غادي يتحط. الساعة فاش فقت في الصباح لقيته مازال ما تحطش. المهم هذا ان شاء الله راه كيف ما قلت لكم سمحوا لي على هذا التعطال هذا. المهم الفيديو هذا شوفوا هذا الفيديو هذا اللي من قبل من هذا، وكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ومرة اخرى ان شاء الله غادي ندير ما في جهدي ان شاء الله باش انني نبقى نحط لكم الفيديو في الوقت ديالو. المهم بلا ما نطول عليكم، تهلاو في راسكم، تشوفوا الفيديو. وكال الاخوان انتم كتشوفوا هادو هما البلايص فين كيجيبوا صحاب السلعة، كيجيبوا اللي صيفط شي سلعه من كازا ولا هادي، راه هنا فين كيجيو الكاميونات اللي كيوصلوا السلعة. راه حنا دابا في ديك البلاصة، المهم راه هي راه حدا المحطة ديال الكيران، وكنعاود نقول هادي راه مدينة مكناس. هما ديال البلاصة اللي كيجيو فيها الكاميونات اللي تجيب شي سلعه من كازا ولا هادي، راه كيجي الكاميو حتى لهنايا كيوصل له السلعة ديالته. هادي هي البلاصة. المهم كيف ما قلت لكم انا غادي نمشي نتقدى السلعة وغادي تشوفوا شنو غادي نتقدى. خليكم معايا بلا ما نطول عليكم. الاخوان انتم غادي نوريكم السلعة اللي راني خديت دابا. ها هي هادي، انا خديت واحد جوج ميكات. المهم راه القضية كيف ما قلت لكم 300 درهم باش خديت داكشي كامل. المهم خليتها نمشي للدار وغادي نصور لكم شنو شريت. يلا نمشيو نشدو الطوبيس دابا ودار الله خير. انتم الاخوان انا وصلت للدار، انا داكشي اللي تقديت ها هو دا انتم كتشوفوا فيه، راه غير 300 درهم اللي ديت معايا. انتم شوفوا تبارك الله شحال جبت بها. انا جبت هاد الكولا هادي، هاد ماكسي فيكس، وزدت من هاد المشاطي هادو تا هما، هادو دايرين 3 دراهم ونص. هادوك المشاطي فيهم 5 ديال الحبات، والكولا كيف العادة دايرة 3 دراهم. الشامبوان زدت منه 10 ديال الحبات داير 4 دراهم. وزدت من هاد الماكينة هادي ديال الباركو ديال الحسانه فيها 6 ديال الحبات دايرة 4 دراهم. وجبت هاد القطن هذا ديال الودنين، هذا داير 2 دراهم ونص، هذا الصغير. تبارك الله راه غير هادشي هذا راه خير والبركة. وجبت حتى كلينيكس، زدت واحد paquet ديال كلينيكس ها هي، هذا داير درهم.